بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا نور تنورت بالنور والنور في نور نورك يا نور. اللهم بارك علينا وادفع عنا بلاءنا يا رؤوف لبيك وأكرم لبيك وأن يبعث من في القبور. اللهم ارزقنا خير الدين مع القرب والإخلاص والاستقامة بلطفك. وصلى الله على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا الله يا رحمن يا رحيم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا نور السماوات والأرض يا لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وأبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي، فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.